السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا فيكم. أنا سفير. بهذا الفيديو حبيت إني أجمع لكم الموسم الثاني كامل من حكاية ليتشي، عشان بالمستقبل يوم تكون في مقاطع كثيرة بالقناة راح أحذف المقاطع القصيرة وأخلي بس الطويلة، وبس ما أطول عليكم أسيبكم مع الفيديو. ومن بعد ما شفنا خطيبة ليتشي نرجع بالزمن عشان نتعرف عليها أكثر، ومن أمام بحيرة جميلة نسمعها تكلم الخادمة وتقول مهما كان هذا المكان جميل مع مرور السنين راح يكون من الممل النظر فيه. فتقول لها الخادمة لكن جمالك مستحيل أي شخص يمل منه، ولا تخافي عشان بعد ما تتزوجين راح تقدرين تسافرين مع زوجك لجميع أنحاء العالم وراح تشوفين الجمال بكل مكان. لكن الخادمة تلاحظ إن الأميرة شوانغ إير ما عجبها الكلام، فتسألها وش فيكي؟ فتقول لها يا شياو هل تعتقدين إن في أي شخص بكل هذا العالم ممكن يستحقني؟ فتقول لها شياو أنا أعرف الإجابة، مستحيل يكون في أي شخص بكل هذا العالم ممكن يستحقك. ونرجع للحاضر ونشوفها وهي تناظر على ليتشي وتقول بنفسها أكيد تمزح، وملك الشياطين ينادي فيها ويقول يا شوانغ إير خطيبك ينتظرك. فتقول خطيب؟ مستحيل يكون الملك يقصد هذا القزم القصير بخطيبي. فيقول لها يا شوانغ إير تعالي ولا تستحي عشان هذا راح يكون زوجك بعد فترة قصيرة. فتقول لازم أخبي تعابير وجهي قبل لا أدخل. وتتذكر ملك الشياطين يوم ساعدها وهي صغيرة وتقول الملك ساعدني وتكفل بتربيتي ومستحيل أقدر أرد له الجميل بأي يوم من الأيام. وتقول بصفتي أميرة بوابة القديس التاسع الشيطاني فلازم تكون تلبية أوامر الملك أهم من كل شيء، وحتى لو كانت أوامره تعني تعاستي فرح أنفذها بكل صدر رحب. وبعدها تدخل لعندهم وتحاول تبين إنها مو متضايقة، فيناظر عليها بنظرة غريبة لكنها ما يقول ولا شيء. فترحب فيه وتقول أنا أكون شوانغ إير. فيقول لها جيد مو بسيئة. فتقول بنفسها جيدة من أنت أصلا عشان تقيمني يا قذر يا قزم أنت. وتقول بنفسها قذر أحمق مثلك راح أعيد تربيته بنفسي وأعلمه درس ما ينساه. وبعدها تهدي نفسها وتقول لكن مو بالحين عشان الحين لازم نخلص الخطوبة. وأول ما ملك الشياطين يجي يتكلم يوقفه ويقول له دقيقة، بالنسبة لموضوع الخطوبة أعتقد إن لازم ننسى هذا الموضوع. وحرفيا الأميرة وملك الشياطين ما يصدقون اللي سمعوه. فيقول ملك الشياطين وش بلا هذا المريض إذا ما يبي الثروة ولا القوة وما يحب الجمال فوش يبي؟ أول مرة أشوف مريض من هذا النوع. فيضحك عشان يغير الجو ويقول وش بلاك يا صديقي الصغير. على الرغم من إن شوانغ إير جد موهوبة إلا إنها تمتلك روح عظيمة وتتكلم بحكمة، وأكيد إنها راح تحقق إنجازات عظيمة بالمستقبل. وحرفيا شكلها صار يفشل بعد ما تم رفضها. فتقول بنفسها بشكلك المقرف هذا مين يبي يتزوجك أصلا؟ وبعدها تحاول تسوي نفسها حكيمة وتقول إيه الزوج والزوجة هم مثل الكتاب، الأقوى والأضعف مجرد غلاف يشوفها الغرباء. فيقول لهم ثواني أنتم فهمتوني غلط، أنا فسخت الخطوبة بس عشانها ما عجبتني. فتنصدم وتجيها سكتة قلبية من الكلام اللي قاله وتقول أنا مو بعاجبته. فيقول لها ملك الشياطين أنا فهمت عليك، أكيد أنت زعلان بسبب الاختبار. من الأساس هذا الموضوع كان بسبب قرارات شيوخ الطائفة وحنا بالفعل بادرنا بالاعتذار، لكن فكرة إلغاء الخطوبة أكيد إن هذا مو بقرار طائفة البخور المعطر العتيق مو بكذا؟ فيقول لها أكيد إيه، أنا اللي بأفسخ الخطوبة بنفسي وهذا القرار ما له دخل بالطائفة فمو بلازم تخاف. وبعدها يقوم وهو يقول المهم كل اللي كنت بقوله إذا ما معكم أي شيء ثاني فأنا راح أغادر. وحرفيا من داخلهم كل واحد قاعد يسبع الثاني، لكن من الخارج يسلمون على بعض مع ابتسامة جميلة. لكن وهو طالع يقول لهم بالمناسبة هل الحين مهتمين بطريقة التحكم بالتماثيل؟ فيقول لها إيه كنت راح أنسى هذا الموضوع إذا ما ذكرتني. ويقول لها أكيد نبي نعرف الطريقة. فيقول لها إذا كنت بتعرف الطريقة فأرسل أميرتك إلى طائفة البخور المعطر العتيق. وعلى الرغم من إننا ما راح نستمر بموضوع الخطوبة لكننا لسه نحتاج خادمة. وبعدها يسيبهم ويمشي. فتعصب وتبدأ تتوعد عليه. وبعد ما رين والعجوز مو يسمعون الفضيحة اللي سواها ليتشي، العجوز مو يسأله ويقول له ليه سويت كل هذا؟ ورين يقول له ما تعرف إن حتى العناد له حدود، وأنت تعرف إن إحياء طائفة البخور المعطر العتيقة تعتمد عليك أنت. فيقول لهم من جدكم تعتقدون إن زواجي من أميرة طائفة القديس الشيطاني واللي راح ينقذ طائفة البخور المعطر العتيقة؟ بس انتظروا كم يوم وراح تلقون أميرة طائفة القديس التاسع الشيطاني واقفة بنص طائفتنا. ما تعتقدون إن هذا راح يكون مفيد أكثر من الخطوبة؟ وحرفيا من الصدمة لسانهم يعجز عن الكلام ويبدون يتناقشون عن المكاسب اللي ممكن يحصلون عليها. فيقول مثل ما توقعت ما معكم أي اعتراض. فيقول لهم رين لكن كيف راح نشرح كل هذا لشيوخ الطائفة؟ فيقول لهم لا تخافوا أكيد إنهم راح يتفهمون. وحرفيا صدمة الشيوخ ما تتصدق من بعد سماعهم لهذه الأخبار. والشيخ الثاني كاو يتعصب من ليتشي ويقول لها أكيد أنت جاسوس لطائفة بوابة القديس التاسع الشيطاني. فيقول له ما حد يصدقني. ويقول لها وش اللي تقصده بهذا الكلام؟ فيقول لها ما تلاحظ انك تسوي اشياء ما تتصدق باستهبال وبدون مجهود؟ انا اللي راح افضحك اليوم. نبدا بشارة الامر العتيق وهو شيء مستحيل اي شخص يحصل عليه بسهولة، لكن اذا منحتك بوابة القديس التاسع الشيطاني بعض الاموال فما راح يكون من المستحيل شراء ولاء سانغوي، واذا
نسيتوا من هو سانغوي، فسانغوي هو الشخص اللي أعطى ليتشي الشارة ببداية الحكاية. والشيء الثاني مجرد طفل بمواهب من القمامة كيف تمكن من هزيمة كل هذول النخبة. أكيد إن في شيء غلط بكل هذا الموضوع. ورين يحاول يدافع عن ليتشي ويقول للشيخ الثاني كاو أنا متأكد إن ليتشي راح يقدر يهزمني إذا دخلنا بقتال حقيقي. فيقول له هذا يظهر حقيقة فقدانك للقوة وإنك عديم الفائدة. وثالثا وأخيرا أنت قادر على التحكم بتماثيل بوابة القديس التاسع الشيطاني. كيف ممكن يكون في شخص على معرفة بسر كبير بهذا الحجم وبنفس الوقت ما يكون له أي علاقة بطائفة القديس الشيطاني؟ فقط بهذه النقاط الثلاثة مستحيل إنك ما توصل لاستنتاج مثل هذا. يا ليتشي أعتقد إنك تعمل تحت قيادة ملك الشياطين لون راي. اعترف إنك الحشرة المزروعة لتدمير طائفتنا. فيقول له يا شيخ كاو على فكرة ترى خيالك مرة واسع، وانت تعرف الحالة السيئة اللي تمر فيها طائفتنا، فكيف تعتقد اننا ممكن نطلب منهم اخذ 3 أرواح من تلاميذهم؟ فيعصب اكثر لكن الشيخ الكبير يوقفه ويقول له حاول تخلي المنطق على جنب. ويقول لي ليتشي بيعرف ليه رفضت الخطوبة. فيقول له ما معي سبب محدد، لكن كل الموضوع انها ما عجبتني، وغير كذا ما اعتقد ان طائفتنا راح يعاد احيائها فقط عن طريق مجرد زواج. وبعد مقابلة ملك الشياطين لون راي تأكدت من هذا الموضوع وعرفت انه شخص ماكر جدا، مع اننا لسه ما اكملنا الاتفاق، واكيد انه بعد اكمال الاتفاق راح يستغل كل شيء، وانا بالفعل املك طريقة واضحة لاعادة احياء طائفتنا. لكن الشيخ الكبير يقول له من السهل لاي شخص انه يقول مثل هذه الكلمات، المهم انك الحين انهيت اختبار طائفة القديس التاسع الشيطاني، وكمكافأة لك اختر واحدة من طرق التدريب او الكنوز او الاسلحة. فيقول لهم هذا هو الكلام الصح. ويقول للشيوخ الثانيين انتم كمان حاولوا تكونوا مثل الزعيم. والعجوز مو يقول لي رين خذ ليتشي لبرا. والشيخ كاو لسه مو بعاجبه الكلام لكنه ما يتكلم. وعند قمة الغراب الملكي نسمع رين يكلم ليتشي ويقول له هذا يكون جناح الكنوز لطائفتنا، حتى انه يوجد بهذا المكان سلاح خالد. لكنه يلاحظ ان ليتشي ما يتحرك، فنعرف انه مركز مع تمثال الغراب الملكي. فيقول له هل في اي مشكلة بالتمثال؟ وبعدها يخاف ويقول له لا تقول انك ممكن تتحكم فيه. لكن ليتشي يحصل معه شيء غريب ويبدأ يشوف ذكريات من الماضي ويشوف اطفال وهم ينادون عليه. فيقول له مان راي ما قدرت امنع نفسي من اني احكي لهم عنه. ونعرف ان هذول يكونون تلاميذ مان راي، وهم يكونون اول تلاميذ طائفة البخور المعطرة العتيقة، وكلهم يشكرون الغراب الاسود عشانه كان السبب لوجود الطائفة. وصنعوا هذا التمثال على جبل تكريما له وسموه بقمة الغراب الملكي. وبعدها كلهم ينطون عليه ويبدون يترجوه عشان يعلمهم مثل ما علم مان راي. فعلى طول يبدأ يجلد فيهم على اساس انه قاعد يعلمهم. ونرجع للحاضر ونسمع يقول لي رين غراب اسود ما عمري سمعت عنه ابدا، لكن شتت تفكيره صوت سلاسل. فيقول وش هذا الصوت؟ فنعرف انه رجل مقيد بالسلاسل والظاهر ان صار له مدة طويلة. فيسأل رين ويقول له ليه هذا الشخص مقيد بهذه الطريقة؟ فيقول ما اعرف، وحتى سيدي ما يعرف عن اصله، لكن سمعت بعض الناس يقولون انه كان تلميذ عبقري للطائفة والارتكابه خطأ كبير تم تكبيله لبقية حياته. ورين يقول له انت بعد حاول تكون حذر عشان ما تلقى نفس مصيره. فيقول له ليتشي يعني انت تهددني ولا وش؟ فيقول له انا انصحك وبس. وبعدها نوصل الى المكان المقصود، المكان الاكثر قيمة بكل طائفة البخور المعطرة العتيقة، وبالعادة فقط الطلاب المفضلين للشيوخ هم اللي يسمح لهم بالدخول لهنا. ويقول له بامكانك تبحث داخل هذه المباني الثلاثة وكل التقنيات الثمينة لطائفتنا موجودة هنا. فيقول له ليتشي يعني هذا هو بس اللي تبقى من الطائفة؟ ويلاحظون ان الكل صار يناظر فيهم. فيقول له رين وش رايك نلم نفسنا ونمشي من هنا عشان الكل صار يناظر فينا. فيقول له ليتشي سوي نفسك ما تشوف. وبعدها يتوجهون الى مكتبة اللفيفات. فيقول ليتشي الظاهر ان فيها الكثير من الناس هنا، لكن من سوء حظهم ان في شلة بلطجية لمحتهم. فيآذونهم ويقولون قمامة ما تملك اي تدريب تحولت الى التلميذ الرئيسي، وناس ثانية تقول عليهم انهم جواسيس لطائفة القديس الشيطاني، وكل واحد يقول كلام من عنده. فيقول رين لليتشي هذول ما يعرفون مدى قوتك، خلني اربيهم لك. لكن ليتشي يقول له لا تهتم بهذول الاطفال، وغير كذا ما اعتقد انك ممكن تسوي اللي قلت عليه، خلك من كل هذا عشان نبدا نختار. فيقول له رين كل هذه مجرد كتيبات خايسة، اعتقد ان الشفرات الخفية لوحدها كافية، ليه ما تختار بعض المهارات المتقدمة؟ فيقول له خلاص مو بلازم تدور عشان لقيت شيء مفيد. لكن على حظهم البلطجية جول عندهم ويقولوا له يا انت اسمك ليتشي مو بكذا؟ فيقول لهم اسمي ليتشي. فيقولوا له شخص مثلك حصل على مركز التلميذ الرئيسي ببعض حيلها القذرة مو بمرحب فيه هنا. ويكمل شاو هو ويقول له حاول تنتبه عشانك بالمستقبل راح تحظى بوقت صعب. فيقول له رين وش تبون منا؟ لكن شاو يطنشه ويقول لي ليتشي وش بلاك تناظر فيني كذا ولا لا يكون كلامي مو بعاجبك؟ لكن ليتشي بكل برود يلف عشان يسيبه ويمشي ويقول هذول الاغبياء خلوني انسى الكتاب
الكتاب اللي اخترته. وشو يعصب ويقول لها كيف تتجرأ انك تتجاهلني، لكنه يعصب اكثر يوم يشوف رين هو اللي واقف قدامه. ورين يقول له تراك ازعجت التلميذ الرئيسي، اعتذر عن ذنبك الحين ولا تحسب انك ممكن تسوي كل اللي تبيه بس عشانك تحت حماية الاخوة. فيقول له يا رين يا كلب التلميذ الرئيسي، ما تلاحظ ان جراءتك زادت عن قبل؟ ومين تحسب نفسك عشان توقفني يوم اجي اربي شخص ما بعاجبني؟ وليتشي يلف عشان يشوف كل اللي يصير. ورين يقول له يا غبي انا احاول انقذ حياتك. فيقول له الظاهر انك تبي تموت، وكان يبي يضربه لكن ليتشي يوقفه ويقول له يا انت ما تعرف ان هذا المكان مو مناسب للقتال، واذا كنت بتقاتل فاخرج لبرا وتقاتل. فيقول له شو اذا كذا خلونا نطلع لبرا، واذا هزمتك راح تترك الطائفة. فيقول له ليتشي مثل ما تبي. ورين يقول لي ليتشي خلنا نوريهم كل اللي معنا. فيقول له ليتشي قول انك راح توريهم لوحدك، ويقول لهم الرين هو اللي راح يواجهكم لوحده، واذا خسر انا اللي راح اغادر. فيقول له شو انت اللي قلت هذا الكلام وراح انتظرك في الساحة. ورين شوي ويبكي ويقول ما اقدر اتحمل مثل هذا العبء. فيشجع ليتشي ويقول له انت تلميذ العجوز مو لازم تقاتل. فيقول ان العجوز مو هو شخص حنون جدا، عشان كذا تم رسالة لتعليم تلميذ مثلي، وانا بالفعل سيء بالتدريب، عشان كذا انا مسؤول عن تنسيق الطائفة. فيقول له لا تخاف عشان طالما انا هنا فما راح تخسر. وبعدها ننتقل الى ساحة القتال، وشو يقول لرين استسلم اذا كنت خايف من الموت. ورين يحاول يشجع نفسه ويقول له انا مو بخايف منك. وليتشي يقول له حاول ما تتوتر، وطول ما انت تسمع كل اللي اقوله فما راح يكون هذا الشخص خصمك ابدا. فيرتاح ويقول له انا راح انفذ كل اللي تقوله. ويقول له طيب الحين كيف راح اقاتل؟ فيقول له بس سوي اللي تبي. فيتحمس ويقول له شكرا على النصيحة، لكن بعدها يستوعب انه اكيد راح يموت بسبب هذه النصيحة. وشو يقول له على وين تناظر؟ واول ما يلف لعنده يشوفه وهو متوجه بكل قوته باتجاهه، فعلى طول يشكل هالة مائية حوالين سيفه ويحاول يصد الهجوم بكل قوته، لكنه ما يتحمل كثير. وبالفعل شو يكسر دفاعه، فيحاول يثبت نفسه ويقول اذا ما كنت اقدر اصد هجومه فراح احاول اهجم عليه. وبالفعل يهجم عليه بتقنية سيف الماء المنحني. فيتفاجؤون من قوة روحه القتالية، لكن الفرق بينهم بالتدريب للأسف كبير جدا، ومواجهته لأشياء مثل التنمر على طفل. وليتشي يقول له شكلك مرة يفشل. وبعدها يقول له هل تعتقد ان هذه الطريقة الصحيحة لاستخدام فن سيف الماء المنحني؟ وبعدها يعلمه على طريقة احسن عشان يستخدمها. فيضحك عليهم ويقول واو اول مرة اشوف فاشل يعلم فاشل، تراكم طولتم لمتى راح تظلون كذا؟ وعلى فكرة ترى ما معي صبر كثير. وبعد ما يخلص ليتشي يقول له قوم وسوي مثل ما قلت له. ورين يقول له خليتك تنتظر كثير لكني الحين مستعد. ويشكل هالة حوالين سيفه ويقول له تعالوا هاجمني. فيلاحظ ان سيفه ينشر قطرات الماء بكل مكان ويبدأ يشكلها من حوله. فيقول وش اللي ممكن يسويه بشوية المويه الضعيفة هذه؟ ويقول له لا تقول لي ان هذه الخطة اللي راح تستخدمها، وبدون درع مائك فاكيد راح تموت. ويتذكر الخطة اللي قالها له ليتشي، قال له هذيك تسوي الشيء اللي انت تميز فيه، والشيء اللي يتميز فيه رين هو تغسيل الملابس باستخدام فن سيف الماء المنحني. ويتذكر يوم كان يغسل ملابس ليتشي، وقتها ليتشي قال له ان فن سيف الماء المنحني سيء بالمعارك لكنه مفيد جدا بتغسيل الملابس. فيقول له ما فهمت هذا مدح ولا وش؟ فيقول له ليتشي اكيد مدح. ونرجع لخطة ليتشي الاساسية، وقال له نظف خصمك. ونرجع لساحة القتال عشان نشوف شو وهو يضرب ضربته النهائية ويقول له مت يا قذر. وبالفعل استخدم الخطة ويدخل بخار الماء لداخل جسد خصمه. فيتفاجأ ويقول انا الحين احس بكل تحركاته بدون ما اشوفه. والمفاجأة هي ان رين اصبح قادر على تفادي هجمات شو. فيقول كيف تفاداها؟ وعلى طول رين يرسل له هجوم مفاجئ فيتفاداها ويقول كيف اصبح بهذه القوة. ونعرف ان رين يجمع بخار الماء على طرف السيف وبعدها يلفها حول البقعة العنيدة ويزيد القوة بالتدريج، واخيرا مرحلة التجفيف. وبهذه السهولة قدر رين يهزم شو ويقول له انتهى التنظيف. وبقية العصابة يخافون على شو لكنهم يستغربون من شكله ويقولون مو بشو خسر فليش شكله نظيف لهذه الدرجة. فياخذوهم يقولون لرين وليتشي لا تحسبون ان كل شيء انتهى هنا، راح ننتقم منكم. ورين يلف عشان يشكر ليتشي لكنه ينصدم يوم يشوف كومة الكتب اللي معه ويقول له راح اخذ هذه، وبما انك فرحان بفوزك تعالوا ساعدني بحملهم. فيقول له متى اخذت كل هذه الكتب؟ لكنه
لها مع هذا يساعدها عشان ياخذهم لغرفته، ويقول لها تعرف ان الشيخ سمح لك باخذ تقنية واحدة مو بكذا. فيقول لها وانا ما اخذت غير تقنية واحدة. فيقول لها حتى لو حاولت اصدقك الكمية مرة كبيرة. فيقول لها كل اللي اخذته هي تقنية قتالية خايسة. فيطفش منه ويقول لها انا تعبت ما راح اقدر اساعدك اكثر من كذا. فيقول لها ايه لازم تروح وترتاح الحين. فيقول لها رين اذا كذا اشوفك بكرة. واول ما يروح رين يقفل الباب ويأمنه، وبعدها يلف على الكتب بنظرة غريبة، وبعدها يحرق ورقة ويرميها على الكتب عشان يحرقهم كلهم، ويقول بنظرة مخيفة مثل ما قلت كل هذه مجرد تقنية واحدة. ونكمل من بعد ما ليتشي حرق كتب الطائفة، والغريب ان الكتب بعد ما احترقت تظهر مكانها كتابة غريبة. فنعرف انه سوى كل هذا عشان يحاول يصنع واحدة من الكتب السبع العظمى، وعشان يحصل على هذا الكتاب كان لازم يحرق كل هذه الكتب. وبالعودة للماضي مرة يحصل من نفس هذا الكتاب على واحدة من الأجساد الاثنى عشر الخالدة، والحين بيعرف وش اللي ممكن يحصل عليه من هذا الكتاب. وبعدها يظهر ضوء عملاق، والضوء يتحول إلى صواعق حمراء، وكلهم يتوجهون عشان يصيبون قلب ليتشي. وبعدها ينتقل إلى مكان غريب، ونشوفه واقف على شيء أشبه بالقلب البشري. فيتفاجأ ويقول وين أنا الحين؟ وبعدها يخاف ويقول هل هذا قلب بشري؟ وبعدها تبدأ أمواج من الدماء تتوجه باتجاهه، ومن خوفه ما يقدر يتفاداها فتغطيه بالكامل. فيقول إن قلبه ينبض بألم شديد، لكن بعدها يغير تعابير وجهه ويقول استمر وخلني أشوف أشد كابوس تملكه. وأخيرا بعد فترة طويلة انتهى الاختبار، والمكان أصبح هادئ بشكل غريب، لكن فجأة تبدأ هزة أرضية شديدة. فيقول هل ممكن يكون هذا هو نفس اللي في بالي؟ وبعدها تبدأ أمواج أقوى وأسرع من كل الأمواج السابقة، وكلهم يجون دفعة واحدة. فيشوف بعيونه أسوأ كابوس على وجه الأرض، ويقول خلاص أنا ميت. وبالفعل الأمواج تنزل عليه، وبعدها بنتوجه إلى اليوم التالي، وتحديدا إلى ساحة التدريب. ونشوف رين وهو يركض قريب من الساحة، لكن تنزل عليه خناجر تعترض طريقه. فيتفاداها بصعوبة ويقول له مين انت؟ فنعرف انه ليون، ويقول لرين يا انت مو بانت خادم التلميذ الرئيسي، لكن مع هذا شكلك مثل الخاسر. وبعدها يقول له ليش انت مستعجل؟ ولا لا تكون ما تبي تتونس معي؟ فيقول له رين يا ليون معي شوية اعمال مهمة للطائفة، لو سمحت ممكن نتونس بوقت ثاني؟ فيقول له ليون انا مو مهتم باللي لازم تسويه. ويقول له انت ضربت اخوي الصغير شاو، ما تعتقد اني لازم احصل على تفسير عن اللي سويته؟ لكن يجيه واحد يوقفه ويقول له يا ليون تراك قاعد تزعج رين الحين. فنعرف انه فانغ اخو رين الاكبر. ويكمل فانغ ويقول لليون بما ان رين يمتلك اعمال مهمة للطائفة فلا تعترض طريقه، واذا كانت معك اي مشاكل فتعال عشان نحلها مع بعض. فيقول له ليون اكيد انت فانغ مينغ تانغ الاخ الاكبر لقمامة الطائفة الخارجية، ويغلف سيفه بالمانة وبعدها يحطها على رقبة فانغ، ويقول له انت بعد مجرد قمامة لكن بجودة عالية، لا تقول لي انك تتجرأ على مقاتلتي. لكن يوقفه ليتشي ويقول له وش رايك اذا كان انا اللي راح اقاتلك؟ فيقول مين القذر اللي تجرأ على مقاطعتي؟ ويكمل ليتشي ويقول له بالعودة للماضي ما كانت طائفة البخور المعطلة العتيقة تمتلك اي طوائف خارجية، لكنهم الحين ينشؤون مثل هذه الطوائف المبتذلة. فيقول له هل انت ليتشي؟ فيقول له ايه انا اكون عمك التلميذ الرئيسي. ويقول له ليه للحين ما انحنيت عشان تحييني؟ فيقول له رين وش اللي صار معك؟ وفانج يتفاجأ من ليتشي وعلى طول ينحني لليتشي ويقول له التلميذ فانج يحيي الاخ الاكبر ليتشي. ورين يقول له وش سبب كل هذه الدماء اللي عليك؟ لكن ليون يقول له هف كيف تتجرأ قمامة مثلك بمكان غير مكانها انها تتفاخر بسلطتها امامي؟ وغير كذا من جدك تبي تقاتلني انا؟ الظاهر انك ما تربيت، راح اعيد تربيتك من اول وجديد. لكن ليتشي مو مركز معه ويقول لي رين ايه نظفني. فيعصب ليون اكثر ويقول له لا تتجاهلني. فيقول له خلاص تراني خلصت، الحين كيف تبينا نتقاتل؟ فيسبسب فيه ويقول له قاتلني هنا والحين. والغريب انه تبدا تطلع له عروق صفرة، وبالفعل يتحول وتظهر له اجنحة. ويقول له لا تحسب اني راح اتهاون معك بس عشانك ما تدرب، راح اكسر كل عظامك باقوى وضعية امتلكها عشان اعلمك معنى اليأس الحقيقي. فيخافون ويقولون هل راح يواجهها بهيئة ثعبان الحراشف الذهب المجنح؟ فيقول له ليتشي من جدك ثعبان مرة ثانية. لكن ليون يندفع باتجاهها بكل قوته ويقول له تقبل مصيرك واستمتع بالجحيم.
لكن ليتشي ما يتحرك من مكانه ويجمع قبضته ويقول له تعال وخلنا نشوف مين اللي راح ينتقل للجحيم بالأول. وبعدها يحصل اشتباك قوي جدا، والشيء اللي ما يتصدق ان قبضة ليتشي لوحدها قدرت انها تكسر خنجر ليون المغلف بالمانا. فيقول مستحيل كيف كذا، وفانغ ورين يتفاجئون من قوة ليتشي الغريبة ويقولون متى تدرب لكل هذا. وليون من خوفه يقول بنفسه مستحيل، هم قالوا لي انه قمامة بجسد وعجلة حياة فانية، مستحيل تكون هذه بنية جسدية فانية. ونعرف ليتشي حصل من الكتابة على واحدة من الأجساد الاثنى عشر الخالدة، جسد قمة الجحيم الخالد. ونترك اشتعال وشراسة هذا القتال عشان ننتقل إلى مكتب الشيخ كاو ونسمع يكلم جيان بين ويقول له وش صار بالموضوع اللي قلت لك تتحقق منه. فيقول له جيان أنا تحققت من كل شيء مثل ما طلبت. ويقول له الليتشي راح إلى مكتبة اللفيفات وأخذ 108 من كتب الفنون القتالية. فيستغرب الشيخ كاو ويقول ليه ممكن يحتاج كل هذا العدد من كتب الفنون القتالية. ويكمل جيان ويقول له بالإضافة لكل هذا ليتشي أخذ قانون جدارة هلال الشمس المتجدد والأشكال الثانوية الستة لكون بين. فيقول له الشيخ كاو جيد، ويقول له أن قانون جدارة هلال الشمس المتجدد يعتمد على تشي أدو لتحسين القوة فقط، وهذا النوع من الأساليب القذرة مستحيل يخليه يوصل إلى مراحل عظمى. ويقول عن ليتشي كومة قمامة متعجرفة. فيقول له جين كل اللي قلته كان صحيح، لكن مع هذا كل الفنون القتالية اللي أخذها مرتبطة مع بعضها، وكان من المستحيل إنه يستفيد من كل هذه الفنون إذا ما كان أخذهم كلهم. الظاهر إنه يمتلك بصيرة جيدة. فيقول له الشيخ كاو لهذا السبب يقال إنه متعجرف. ويقول إن الفن الإمبراطوري اللي أخذه ليتشي مستحيل إنه يستفيد منه، وإذا كان من السهل تعلمه فلا طائفتنا للحين ما تمتلك ولا شخص واحد أتقن هذا الفن إلى هذه اللحظة. وبعدها يقول لي جين لكن مع كل هذا ليتشي يظل التلميذ الرئيسي بعد كل شيء، فلا تخليه يحبطك عن التقدم. فيقول له جين راح أتذكر كل كلماتك وتعاليمك يا سيدي. فيقول له الشيخ كاو المهم هل ليون سوى الشيء اللي قلت له عليه؟ فيقول له جين إيه، وأكيد إن الاشتباك بدأ بالفعل الحين. فيقول له إيه جيد، الحين روح لهناك وحاول تمنع ليون من إنه يقتل ليتشي، وبعد ما يفوز ليون روح واعتذر من القمامة اللي اسمها التلميذ الرئيسي بشكل مناسب. وحنا بعد ننتقل إلى ساحة القتال ونشوف الصدمة بعيون ليون بعد ما ليتشي كسر خنجرها المغلف بالمانا. فيبدأ يسب على ليتشي ويقول له يا قذر، وش نوع الفنون الشيطانية القذرة اللي تدربت عليها لدرجة إنها سمحت لك تحصل على هذه البنية الجسدية القذرة بيوم وليلة؟ ورين يخاف على ليتشي ويقول وش فيها ذراع ليتشي؟ فيقول له فانغ هذه تكون بنية جسد الجحيم الخالد، ونعرف ان بنية جسد الجحيم الخالد يسمح لداء السماء البدائي انه يدخل لجسد الشخص عشان يهديه، بحيث انه يجعل المرء داخل عملية تدريب طوال الوقت. وهذا الفن بامكانه زيادة قوة جسد المتدرب بشكل كبير جدا، وبعد ما يتقنها الشخص فقوة جسده لوحدها بامكانها محو الجبال وشق البحار، وحتى بامكانها منافسة الملك الخالد. ويكمل ليتشي ويقول له لكن مع كل هذا تراني متعلمها من شوي، واحس ان قوة الدفاع والهجوم لسه مو بكافية. فيعصب اكثر ويقول له يا ليتشي يا قذر، ما يهمني وش نوع البنية الجسدية اللي تمتلكها، كل اللي اعرفه اني راح اربيك اليوم. وبعدها يرمي خنجرها المكسور ويبدا يغلف خنجرها الثاني، والغريب ان الخنجر الصغير يتحول الى سيف من المانا. ويقول لي ليتشي هاجمني بكل قوتك. وبعدها يطير ويقول بنفسه وش فيها يعني اذا قوة جسده، يعني للحين انا امتلك الافضلية وبكل سهولة راح اقدر اخترق كل دفاعاته. لكنها اول ما يناظر على الارض يلاحظ ان ليتشي اختفى. فيقول لي وين هرب، لكن يقطع تفكيره صوت ليتشي من خلفه يقول له على وين تناظر، وعلى طول يضربه ويقول له ترى جدك هنا بالسماء. فيقول له مستحيل كيف تستطيع الطيران؟ فيقول له من جدك وش الغريب بالطيران يعني؟ وفانغ ورين يتفاجئون من ليتشي اكثر. فيقول هل هذا يعني انه مو بقمامة مثل من قال؟ فيتوجه لعند ليتشي ويقول له حتى لو ما كنت قمامة فما في اي شيء راح يتغير، وعلى طول يهجم عليه. لكن ليتشي يتفاداها ويوجه له لكمة مضادة. فيتفاداها ليون ويقول له تراك مرة بطيء، ويهجم عليه بسيف المانا. ومن قوة هجوم ليون يطير ليتشي بعيد ويقول له مقاتل قذر، وبعدها يزيد المانا داخل الخنجر عشان يخليه أكبر. وبالفعل الخنجر الصغير يتحول إلى رمح عملاق، ويقول له أبي أشوف لمتى ممكن تتحمل يا ليتشي، أبي أشوفك وأنت تصد هذه الضربة. فيقول له ليتشي جيد، طلعت تمتلك بعض الخدع. لكن قبل يكمل كلامه ليون يبدأ بالهجوم. فيقول ليتشي هو مرة سريع، وليون يجمع كمية طاقة مهولة داخل سيفه، وبعدها يضرب ليتشي فيها بكل قوته. ومن شدة الضربة ينزل ليتشي إلى سابع أرض. فيقول مع إني من شوي حصلت على هذا الجسد لكني ما زلت
قلت ما امتلك القوة الكافية، وليون ما يشفق عليه ويكمل بالهجوم، وفانغ ورين يحذرون ليتشي، لكن ليون يقول له بصوت أعلى فلتمت يا ليتشي، وليتشي يخاف ويقول بنفسها العصاية تتحرك من نفسها، فيمسكها عشان يوقفها لكن الخشبة كانت أقوى منه، وبالفعل الخشبة تنجح بإصابة ليون وتخلص عليه، فيقول له للأسف انتهى القتال بفوز طرف واحد. فيسألون ليتشي ويقولوا له هل انت بخير؟ فيقول لهم الاستهانة بالخصم تخليك تسقط بشدة. ونلاحظ ان جيان كان قاعد يراقب كل شيء وشاف كل اللي صار، ومن الصدمة جيان ما يصدق اللي شافه، ويقول كل المعلومات عن ليتشي باستثناء الضربة الأخيرة كانت كلها خاطئة. بالبداية أظهر جسد قمة الجحيم الخالد، وبعدها تقنية طيران غريبة، ومن المستحيل لأي تقنية من التقنيات اللي أخذها إنها تصنع مثل هذه التأثيرات. هل ممكن يكون اعتمد على قانون هلال الشمس المتجدد؟ فيقول لا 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 لا، مستحيل لأي شخص إنه يتقنها لهذه الدرجة. فيسمع صوت من خلفه يقول كل اللي فكرت فيه صحيح، فنعرف إنها الشيخ كاو. ويكمل الشيخ كاو ويقول لجيان أكيد إنك لاحظت الهالة الغريبة اللي ظهرت أثناء ما كان ليتشي يطير. فيقول له هذه تكون روح معركة كون بين، وهي تكون درة تاج التحفة الفنية لطائفتنا، المتغيرات الستة لكون بين. وبعدها ينادي على فرقة تنفيذ القانون ويقول لهم أمر الشيخ الأول بالقبض على ليتشي. فيقول لهم ليتشي من هذول؟ وش كل هذا اللي قاعد يصير؟ فنعرف إنهم رجال الزي الأسود من فرقة تنفيذ القانون. ورين يسأل ليتشي ويقول له وش اللي سويته هذه المرة؟ وفينج يقول لهم ليون هو اللي بدأ بالقتال، لكن ليتشي يقول لهم خلنا نسمع وش اللي راح يقوله قائدهم. فيقول لهم الشيخ الثاني كاو التلميذ الرئيسي للطائفة تواطأ مع بوابة القديس التاسع الشيطاني وسرق سر من أسرار الطائفة، ويقول لهم اقبضوا عليه. ومن خارج القاعة الرئيسية نسمع ضجيج وصرخات الشيوخ وهم يقولون اجلبوا الجاسوس ليتشي للداخل. وبالفعل يتم ادخال ليتشي للداخل وهو مكبل بالسلاسل، والشيخ الكبير يقول له يا ليتشي من اول يوم جيت فيه لطائفتنا ما توقفت عن التسبب بالمشاكل ولو ليوم واحد. فيقول لهم دقيقة لا تقولوا لي انكم مصدقين هذا الكلام الفاضي. فيقول له الشيخ الكبير كيف تجرأت على هذا يا قذر؟ والشيوخ الثانيين ساكتين من الصدمة، لكن الشيخ الثاني كاو ما يسكت ويقول له كلام فاضي. فيبدأ يصيح ويقول للشيوخ الثانيين هذا القذر ليتشي تواطأ مع بوابة القديس التاسع الشيطاني وسرق قانون جدارة هلال الإمبراطور الخالد والمتغيرات الستة لكون بين، لازم نعاقبها الحين ونعذبه بأشد العذاب. فيقول له ليتشي وش هذه الجريمة الكبرى اللي علقتها على رقبتي يا شيخ كاو؟ لكن مثل ما نعرف لازم يكون الكلام مدعوم بأدلة. فيقول له الشيخ الثاني كاو أكبر دليل هو إنك أظهرت روح معركة كون بين اليوم بنفسك، وهذا يكون فن الإمبراطور الخالد لكون بين، وأنت بالفعل استطعت إنك تنفي كلامي بالمرة الماضية يوم قلت إنك جاسوس من بوابة القديس التاسع الشيطاني، والحين تم إثبات إن بوابة القديس التاسع الشيطاني كانت بالفعل تمتلك فن الإمبراطور الخالد الخاصة بطائفتنا لفترة طويلة، وخايف من إن بوابة القديس التاسع الشيطاني تمكنت من تطوير طريقة بإمكانها إخفاء مستوى تدريبك وتخليك تتظاهر بامتلاكك لبنية جسدية فانية عشان تحولك لنجم المسرحية، وبعدها حصلت على فنون الجدارة بأي طريقة من طرقك القذرة وأخفيتها مع الفنون القتالية الخايسة عشان تضيع الناس، وبعد ما تعلمت اللي تعلمته حرقت كل كتب الفنون القتالية. والصدق تراها خطة حلوة منك، لكن لسوء حظك إنك كنت بالمرة متغطرس، وأنت اللي كشفت نفسك بنفسك بعد ما أظهرت روح كون بين. وحرفيا ليتشي ينصدم من كمية التفاهة اللي سمعها، وبعدها يبدأ يضحك مثل المجنون ويقول للشيوخ كنت أحسب إنكم جد تملكون دليل قاطع للكلام اللي قلتوه، لكن بالنهاية طلع كل هذا الكلام من مخيلة الشيخ كاو. فيبدأ الشيخ الثاني كاو يصيح عليه ويقول له يا ليتشي كيف ممكن تبرر لنفسك إتقان فن المتغيرات الستة لكون بين؟ فيقول له ببساطة تعلمت الأشكال الستة الثانوية لكون بين وبعدها وسعتها شوي وفهمت معناها الحقيقي. وش فيها يعني؟ ولا ما تبي الناس الثانيين يكونون عباقرة؟ فيعصب أكثر ويقول له وش اللي قلته الحين؟ لكن الشيخ الكبير يقاطعه ويقول لفرقة تنفيذ القانون أطلقوا سراح ليتشي، ويقول هذا الولد معه حق وحنا بالفعل ما نمتلك أي دليل إنه سرق أي سر من أسرار الطائفة. والشيخ الثاني كاو يحاول يعترض لكن الشيخ الكبير يطنشه، فيقول له ليتشي دقيقة يا شيخ كاو ما بيك تكون غير مقتنع، وبالأخص بعد ما تسببت لي بالكثير من سوء الفهم، فوش رايك نقوم برهان؟ فيقول له الشيخ كاو ما راح أسوي أي شيء من التفاهات اللي راح تقولها الحين. لكن الشيخ الكبير يقول لي ليتشي كمل كلامك. فيقول له بيك تعطيني بس شهر واحد عشان أدرب 3 من التلاميذ، وبعد انتهاء هذا الشهر
راح يتنافسون مع 3 تلاميذ يختارهم الشيخ كاو بنفسه، وإذا تلاميذي هم اللي فازوا فبطبيعة الحال أبي الشيخ الثاني كاو يعترف إني موهبة ثمينة مستحيل تتكرر. فيبدأ الشيخ كاو يصيح ويقول له تحسبني غبي ولا وش؟ أنت جاسوس من بوابة القديس التاسع الشيطاني، أكيد إنه راح يكون من السهل بالنسبة لك إنك تجمع كم تلميذ من النخبة، لا تحسب إنك راح تخدعني بهذه الطريقة الغبية. فيقول له ليتشي كنت أعرف إنك راح تقول هذا الكلام، لا تخاف عشان راح أختار كل التلاميذ من نفس هذه الطائفة، وفوق كل هذا راح أختارهم من أسوأ التلاميذ اللي معكم. مثل ما توقعت راح أختار من تلاميذ الطائفة الخارجية. والحين هل معكم أي اعتراضات؟ والشيخ الكبير ما يعترض، والشيخ كاو يقول عن ليتشي طفل قدر، والشيخ الرابع يقول تلاميذ خارجيين يهزمون تلاميذ الشيخ كاو، أكيد إن هذا مستحيل مو بكذا. فيقول له الشيخ الخامس هو اللي وضع الشروط من نفسه، فليه ما نجرب ونشوف؟ والعجوز مو يقول أكيد إنه راح يكون ممتع. ويكمل ليتشي ويقول إذا أنا فزت فأكيد إن هذا راح يثبت قوة التلاميذ الخارجيين، ووقتها بيكم تلغون نظام التلاميذ الداخليين والتلاميذ الخارجيين. ونكمل من بعد ما ليتشي تحدى الشيخ الثاني كاو وقال له إنه إذا فاز بالتحدي فلازم يتم إلغاء نظام الطلاب الداخليين والطلاب الخارجيين. فيقول له الشيخ الكبير يعني هذا هو هدفك من البداية، لكن الشيخ الثاني كاو يقول له وش فيها يعني إذا خلينا التلاميذ الفاشلين بالطائفة الخارجية؟ فيوقفه ليتشي ويقول له طائفة البخور المعطرة العتيقة لازم تعطي كل التلاميذ فرص متساوية بالتدريب، وعشان يصير شيء مثل هذا فيجب إلغاء القوانين التافهة مثل قانون الطائفة الخارجية. فنلاحظ أن الشيخ الكبير هو بعد يبي يلغي الطائفة الخارجية، لكنه يحاول يبرر مثل هذه القوانين ويقول طائفتنا بأضعف حالاتها حاليا والموارد محدودة جدا وما تكفي لجميع الطلاب، عشان كذا ما كان معنا أي حل غير أننا نصنع مثل هذه القوانين. فيقول له ليتشي عشان كذا أبي أقوم بهذا الرهان، أبي أثبت أن هذول التلاميذ يمتلكون مؤهلات طلاب طائفة البخور المعطر العتيق. وحرفيا الشيخ الكبير يتأثر من كلمات ليتشي، وبعدها يقول لي ليتشي أنا ما أمتلك أي اعتراضات، ويسأل الشيخ الثاني كاو إذا كان راح يوافق على هذا الرهان. فيقول له إذا كان يبي يراهن فرح أراهن أنا بعد. ويقول لي ليتشي لكن إذا أنت اللي خسرت فرح يتم تأكيد حقيقة إنك جاسوس، ووقتها لا تحاول تسألني عن أي دليل. فيقول له ليتشي أنا موافق، وإذا خسرت فرح أخلي الشيخ الثاني كاو يسوي كل اللي يبيه. وبعدها بنتوجه إلى مكان تدريب طلاب طائفة البخور المعطرة العتيقة الخارجية، ونسمع رين يقول لي ليتشي الفجوة اللي بيننا وبين التلاميذ الداخليين ضخمة جدا، هل من جدك الحين تبي تختار من التلاميذ الخارجيين؟ لكن الشيخ يان يوقفهم ويقول لهم هذه فترة تدريب التلاميذ الخارجيين، انقلعوا من هنا ولا تزعجوهم. فيقول ليتشي لرين من هذا؟ مو بالعجوز مو هو المسؤول عن هذا المكان؟ فيقول له رين اعتقد انه راح يكون من الافضل اذا كان الشيخ مو هو المسؤول عن تدريب جميع الفصول، لكن للاسف هذا يكون الشيخ يان، والكل يعرف انه يكون الكلب المطيع للشيخ الثاني كاو. وحتى اذا كان يمتلك بعض التلاميذ الخارجيين من اصحاب الامكانيات الجيدة فاكيد انه راح يقدمهم للشيخ الثاني كاو. فيقول له ليتشي غريبة من شوي كان يستهين بالطلاب الخارجيين، والحين نعرف انه حاطط كلبه هنا عشان يراقب لها الطائفة الخارجية. وعلى طول يسيب رين عشان يروح للشيخ يان ويقول له بامكانك تاخذ هذا الشهر اجازة وخلي تدريب هذول التلاميذ خلال هذه الفترة لي انا. واول ما الشيخ يان يجي يسبه ليتشي يروح يطق له كتفه، والظاهر انه خرب له شيء داخل كتفه، والشيخ يان ينصعق من شدة الألم ويقول اي نوع من انواع القوة هذا القدر يستخدم. فيقول له ليتشي لا تخاف ترى كل هذا بس عشان ما تتسبب لي باي مشاكل ثانية. فيبكي من الألم ويقول له وش اللي قاعد تسويه؟ والتلاميذ ينبهرون من قوة ليتشي ويقولون من هذا اللي قدر يثبت الشيخ يان على الأرض بس بيد واحدة. فيقول لهم فانغ هذا يكون التلميذ الرئيسي وهو هنا عشان يعلمنا بدال الشيخ يان. ونشوف الشيخ يان وهو يلم ذيله بفمه وهو يركض يقول ليتشي انتظر وراح تشوف. وبعدها ليتشي يرحب بالتلاميذ ويقول لهم انا اكون التلميذ الرئيسي ليتشي، وبامكانكم تنادوني بعمكم الكبير، واكيد انكم تعرفون اني راح اعلمكم الى طول الشهر القادم. لكن قبل كل هذا بسألكم سؤال واحد، كلكم جيتم لهنا وانتم تمتلكون طموح ضخمة وكبيرة، لكن للأسف تم تدريبكم كلكم عن طريق كلب مخبول، فهل تنوون انكم تستسلمون بهذه السهولة؟ احب اقول لكم اني انا هنا عشان ارجع كل شيء الى مسارها الصحيح، وفقط بعد شهر واحد بعد ما نفوز على الشيخ الثاني كاو ما راح تكون طائفة البخور المعطرة العتيقة منقسمة الى طائفتين، طائفة خارجية وطائفة داخلية. بعد هذا اليوم ابيكم تنفذوا كل تعليماتي وتحطموا هذه القاعدة الظالمة. لكن حرفيا ما في غير فانغ هو اللي تشجع من خطاب ليتشي. فيقول لهم ليتشي يا انتم ترى ردة فعلكم مرة طفشانة. لكن واحدة من التلاميذ ترفع يدها عشان تسأل ليتشي، فيقول لها وش هو سؤالك؟ فتقول لها خلال شهر واحد
واحد فقط، كيف راح تقدر تعلم تلاميذ فاشلين مثلنا عشان نهزم نخبة تلاميذ الشيخ كاو؟ فيقول لها ايه سؤال جيد، احب الاطفال اللي يسألون اسئلة حلوة. فتقول بنفسها من جده يعتبرني طفلة. فيطلع خشبته ويقول لهم تبون تعرفون طريقتي بالتعليم؟ لا تستعجلوا عشان كل شيء بوقتها حلو. ورين يبدأ ينفخ ريشه ويقول لهم حاولوا تكونوا مستعدين عشان عمكم ليتشي تراه صارم جدا. فيقول له ليتشي وش بلاك يا رين واقف جنبي هنا، روح ووقف معهم بدل لا اوديك بنفسي. فيخاف رين ويقول لي ليتشي وش اللي تقصده، لا تقول لي اني راح اتدرب معهم. وبالفعل ليتشي يبدا يجلد فيهم من الصباح لين المساء، وبعد ما يخلص من جلدهم يبدا يتمطط ويقول لهم ها وش رايكم، اكيد استمتعتم بتدريب اليوم مو بكذا. ونشوف رين بعد ما ليتشي حط له شويه مكياج يقول وين الفريق الطبي، احتاج الفريق الطبي بسرعة. فيقول لهم ليتشي لا تخافوا، الفريق الطبي موجود هنا بالفعل، وانا متأكد ان كل واحد منكم راح يحظى بعلاج جيد ومستحيل يموت منكم ولا طالب واحد. والفريق الطبي يقول لهم لا تخافوا عشانكم بأيدي أمينة. ونسمع البنت اللي كانت تسأل ليتشي من شوي تقول للدكتور احس اني راح اموت من كثر الضرب. فيقول لها الدكتور مو بلازم تكبرين الموضوع لهذه الدرجة، تراها مجرد جراح سطحية واكيد انك راح تتعافين منها قبل شروق الشمس. وراني يقول للدكتور انا مصاب لدرجة اني ما اقدر احرك حتى اصبع واحد من جسمي. فيقول لها الدكتور الحين انا كشفت عليك وكل الموضوع انك مرهق شوي، خد شوية راحة واكيد انك راح تكون بخير. فيقول لهم ليتشي سمعتم وش اللي قالها الطبيب، خذوا شوية راحة عشان تستعدون لتدريبات بكرة، وغير كذا ورانا شهر مرة طويل. فيبدأ رين يصيح اكثر ويقول حد يساعدني ويخرجني من هذا الجحيم. فيسيبهم وهو يقول لهم راح تظلون بهذا الجحيم لمدة شهر كامل، وراح تتدربون معي بالصباح وتتعالجون بالمساء، واذا ما تبون تمرون بنفس هذه الحالة كل يوم فلازم تتدربون بجد اكثر وتصبحون اقوياء. فتقول شهر كامل. وفانج يبكي وهو يقول لامه وابوه شكلي ما راح اشوفكم مرة ثانية. وباليوم الثاني نتوجه الى مكان اقامة الشيخ الكبير، وبين ما هو يتأمل يلاحظ ان الباب انفتح، ونعرف ان اللي فتح الباب يكون ليتشي. فيقول لها الشيخ الكبير وش اللي جابك لهنا، مو بالمفترض انك قاعد تعلم التلاميذ بهذا الوقت؟ فيقول له ليتشي انا مو مرتاح عشان في بعض الاشياء الغير واضحة بالنسبة لي، فقلت ليه ما اجي واسأل الشيخ الكبير. فيقول لها الشيخ الكبير اكيد تبي تسأل عن سبب استهداف الشيخ كاو لك بشدة. فيقول له ليتشي بالضبط هذا هو اللي محيرني، بالبداية كان الشيخ الثاني كاو يدعمني بشدة وما كان يبيني اترك هذا المنصب، لكني ملاحظ في تغيير كبير بموقفه حاليا واكيد ان في سر خفي وراء كل هذا. فيقول له الشيخ الكبير كنت احسب انك تعرف كل شيء، المهم خلنا نقول ان الشيخ الثاني كاو كان يطمح انه يكون بهذا المنصب، وبالفعل صارت اشياء مرة كثيرة لكني بالنهاية أدبته وعلمته درس ما ينساه. الشيخ الثاني كاو كان مغرور جدا لدرجة انه اصبح متعجرف، وبعد ما صار اللي صار وضع كل طاقته وجهده لتدريب التلاميذ. فيقول له ليتشي يعني هو يبي يكون معلم التلميذ الرئيسي. فيقول له الشيخ الكبير ايه مثل ما توقعت، وتلميذه الاكبر يكون جيان بينك وهو موهوب جدا، وبالاصل كان هو المرشح الاساسي لمنصب التلميذ الرئيسي، لكني كنت بالفعل انوي اني الغي هذا المنصب، عشان كذا كان منصب التلميذ الرئيسي فارغ طول هذه الفترة. فيقول ليتشي يعني كان يدعمني بالعلن لكنه بالخفاء كان يستخدمني عشان ما يتم الغاء هذا المنصب، وانتظرني لين اخذ هذا المنصب عشان يخلي تلميذه قادر على سرقة العرش مني. فيقول له الشيخ الكبير كل اللي قلته صحيح، لكنه ما كان يتوقع انك راح تكون قادر على تحمل هذا المنصب. فيقول له ليتشي يعني عشان كذا كان يطفشني طول الوقت عشان اترك هذا المنصب. ويقول له خلاص كل شيء صار واضح الحين، عشان كذا انا الحين راح اغادر. لكن الشيخ الكبير يوقفه ويقول له على فكرة ترى تفكير الشيخ الثاني كاو مو بغير عقلاني، واذا خنت الطائفة فتأكد اني انا الشخص اللي راح يفصل رأسك. فيقول له ليتشي ترى مو بلازم تخاف لهذه الدرجة، عشان الطائفة مو بطائفتك لوحدك، هذه طائفتنا كلنا. وبعدها بنتوجه الى مكان تدريب ليتشي، ويقول لهم اعتقد ان فيها الكثير من الغائبين. فيقول له رين ان نصف التلاميذ ما قدروا يتحملون تدريباتك والحين كلهم مرضى. فيقول له ليتشي تراك فهمتني غلط، عشاني كنت اعتقد ان عدد الغائبين راح يكون اكثر بكثير من هذا العدد، وما توقعت انكم راح تكونون بكل هذه العزيمة. فيصيح واحد من التلاميذ ويقول مستحيل نتراجع ابدا. فنعرف انها الطالب فانج مينغ تانغ. ويكمل فانج ويقول لي ليتشي انا اؤمن انك تثقل قوتنا وتقوي قلوبنا، وانا الطالب فانج مينغ تانغ مستحيل اتشاكى او اتذمر، واذا كان هذا المكان جحيم فما راح اهرب من هذا الجحيم ابدا. لكن البنت تقاطعه وتقول لي
ليتشي على فكرة ترى ما كنت راح ارجع اجي لهذا المكان اذا كنت بس تضربنا على الفاضي. وتقول لي ليتشي ان كل ضربة تضربنا فيها انت تستهدف نقاط ضعفنا فيها، مو بكذا، اعتقد انك تحاول تخلينا نتغلب على جميع نقاط ضعفنا. فيقول لها واو تصدقين تراكي تمتلكين عقل جيد يا طفلة. وبعدها يقول لها وش يكون اسمك؟ فتقول لها اسمي يكون لوه بيان يانغ. وتقول بنفسها وش بلا هذا الغبي يقول علي طفلة، من الواضح اني اكبر منه. وبعدها ليتشي يلف على رين ويقول له ها الحين هل تعتقد انه من المنطقي اني اضربكم يا رين؟ فيقول له رين انا ما فكرت بهذه الطريقة، لكني متأكد ان كل اللي تسويه بالنهاية يعود لمصلحتنا. وليتشي ينصدم من حجم ثقة رين فيه، وكل التلاميذ يبدون يمدحون ويشكرون ليتشي، وبنفس الوقت يسبون على الشيخ يان ويقولون لليتشي انت ضربتنا كثير، راح نحاول ونحاول لين ناخذ حقنا منك. فيتأثر من كلامهم ويقول لهم جيد جدا، كل واحد منكم يمتلك اسبابه ودوافعه للتقدم، ما راح اخرب عليكم فرحتكم واقول لكم مين المحق ومين المخطئ، لكن الاهم من كل هذا هو امتلاكك لقلب ذو قوي، وابيكم توثقون بنفسكم وتؤمنون بقدراتكم عشانكم انتم مستقبل طائفتنا، طائفة البخور المعطر العتيق. وبعدها يبدأ التدريب ويقول لهم الحين خلص وقت الكلام الحلو وجاء وقت الضرب. ويقول لهم من الحين ورايح راح اعلمكم على مجموعات مكونة من 3 اشخاص، واثناء التدريب راح اصحح لكم اخطاءكم. ويقول لرين وفانغ والبنت لو انتم راح تكونون المجموعة الاولى، وكلهم يهجمون عليه مرة واحدة لكنه مركز مع كل واحد فيهم. فيضرب رين ويقول له لا تهجم بشكل مباشر وتذكر كيف هزمت شاو. وبعدها يتوجه لفانغ ويقول له فن الجبل يقهر الرمح هو يناسبك اكثر، واثناء هجومك حاول ما تتردد ولا تفكر كثير. وبعدها بنتوجه للدحيحة لو ويقول لها ان قبضة التنين المحلق تحتوي على الكثير من الحركات المتنوعة، ابيك تحاولين تغيرين بين يدينك وتحركات جسمك، والاهم لا تهاجمي بتهور عشان هذه راح تكون هي النتيجة بكل مرة. وبكذا تم الانتهاء من تدريب المجموعة الاولى، ويقول لهم خلاص بلاش دلع، يلا قوموا من هنا عشان تاخذوا شوية راحة. وبعدها ينادي على المجموعة الثانية، لكن نلاحظ ان في شخص قاعد يراقبهم، فنعرف انها الشيخ يان مع التلميذ جيان. ونسمع يقول بنفسها قدرت العب على نص التلاميذ بالامس وخليتهم ينسحبون، لكن هذول البقية اعتقد انها تم غسيل عقولهم بالفعل من قبل ليتشي، واخاف انه ما راح يكون من السهل اقناعهم. لكن يقطع تفكيره صوت جيان وهو يقول له يا شيخ يان لا تقول لي انك تعتقد اني ما راح اقدر على هذول التلاميذ الخارجيين. فيخاف ويقول له يا جيان اعتقد انك فهمتني غلط، كل اللي سويته كان تنفيذا لاوامر الشيخ الثاني كاو. فيقول له جيان ان ليتشي يعتمد على القتال لتدريبهم، والصدق مو فاهم كيف هذا الشيء ممكن يحسن من قاعدة تدريبهم، اعتقد انه يمتلك بعض الطرق الفريدة من نوعها للتدريب. فيقول لها الشيخ يان مثل ما هو متوقع من السيد الشاب جيان بينغ، وغير كذا كيف لمدرب قمامة مثل ليتشي انه يملى عينه. فيقول لها تراك ضيعت وقتي على الفاضي، وبعدها يسيبه ويمشي. فيقول لها الشيخ يان تحياتي لك وارسل سلامي للشيخ الثاني كاو. فيقول لها جيان انا بالفعل ارسلت رسالة الى التلميذ الاصغر مني عشان يعود الى الجبل، وبكذا راح يتاكدون من ان كل شيء راح يصير على احسن ما يرام. فيقول لها الشيخ يان انت شخص محنك جدا، وانا متاكد من ان ليتشي راح يخسر وبدون اي شك، وعلى غروب الشمس ينتهي تدريب جميع تلاميذ ليتشي، وكل التلاميذ تم صرفهم ما عدا رين وفانغ والبنت لو. فيقولوا لي ليتشي ليه حنا بس اللي ما انصرفنا؟ فيقول لهم لا تخافوا عشاني ما راح اضربكم اكثر من كذا. وهذه بعض كتيبات الفنون القتالية اللي قمت بتحسينها لكم بالليلة الماضية، وانا عدلت على هذه الكتيبات وفقا لمميزات كل واحد منكم، وتراها نسخ خاصة جدا. فيتفاجأ فانغ ويقول اذا ما كنت اعرف ان هذا يكون فن الجبل يقهر الرمح كنت اعتقدت انه يكون فن قتالي جديد. فيقول لها رين هل هذا يعني اننا لازم نعيد التدرب على هذه الفنون القتالية؟ فيضحك ويقول لهم غير ان عدلت على هذه الفنون القتالية ابيكم تعتبرون هذه الكتيبات هدايا لكم، بالاضافة الى انها راح تكون جزء من تدريباتكم. وبعدها يبدأ يمدح فيهم ويقول لفانغ انت شخص صريح ومكافح جدا، ابيك تحافظ على هذا الاداء وتدمجه مع فنونك القتالية. ويقول للبنت لو انت ذكية جدا وانا متأكد من انك راح تتحسنين اكثر واكثر بالمستقبل. ويقول لرين لكن انت حاول تعمل بجد اكثر. فيقول له دقيقة يعني ما راح تمدحني ولو شوي؟ فيقول لهم وهو ماشي على فكرة ترى الرهان اللي بيني وبين الشيخ الثاني كاو يعتمد عليكم انتم، فلا تخيبوا توقعاتي اللي علقتها عليكم. وبعدها بننتقل الى بعد 7 ايام من التدريب ونشوف الدهشة والصدمة بعيون التلاميذ من مستوى المجموعة الاولى، ونلاحظ انهم اخيرا اصبحوا قادرين على الصمود امام هجمات ليتشي. فيقول لهم مو بسيء لكن لسوء حظكم انكم ما زلتم تمتلكون بعض العيوب الكبيرة. لكن فجأة نشوف الصدمة بعيون ليتشي ويقول بنفسه مستحيل كيف قدر يتحملها. ورين ولو ياخذون الاشارة من فانغ
فانغ، فيجمعون قوتهم ويهجمون هجوم مشترك على لي تشي، ومن شدة الهجوم يخلون لي تشي يتراجع إلى الخلف، فيقول لهم أحسنتم، وكل التلاميذ يشجعونهم أكثر ويقولوا لهم كفو قدرتم تخلون عمنا لي تشي يتراجع إلى الخلف لأول مرة. فيقول لهم لي تشي مو بلازم تكونون بكل هذا الحماس، عشان كلكم راح توصلون إلى هذا المستوى عن طريق التدرب على النصائح اللي علمتكم عليها. فيفرحون ويهتفون أكثر. فتقول البنت لو أعتقد إنها راح يحظى بالمزيد والمزيد من التلاميذ، لكن يقاطعهم صوت خطوات شخص من خلفهم، فنعرف إنه يكون العجوز يان مع فرقة تنفيذ القانون، ويقول لهم كلكم اسمعوني عدل ولا أحد يتحرك من مكانه. فيقول لها لي تشي على فكرة ترى الشيخ الثاني كاو مرة طفشان، شوفوه وهو جاي عشان يقبض على الناس مرة ثانية. فيضحك الشيخ يان مثل الخنزير ويقول لفرقة تنفيذ القانون حاصروا هذا المكان، ويقول لي لي تشي انت عنفت التلاميذ وحرضتهم على تعلم فنون قتالية شيطانية، واذا ما تعرف فهذه تكون جريمة عظمى، والحين بعد ما تم القبض عليك وانت متلبس فما راح تقدر تنكر. فيقول لهم لي تشي يعني ما راح تخلصون من هذا الغباء؟ على فكرة ترى بديت اطفش منكم. لكن فانغ يتدخل ويقول للشيخ يان ترى عمنا لي تشي طيب وهو ما علمنا على اي طرق شيطانية. فيقول لهم وش بلاكم شايفين نفسكم لهذه الدرجة؟ اذا نسيتم فعلى فكرة ترى انا اللي علمتكم الفنون القتالية، يعني كيف ما راح افهم كل اللي قاعد يصير؟ وغير كذا اذا كنتم جد ما تعلمتم على الفنون الشيطانية فكيف لقمامة مثلكم انها تتحسن لهذه الدرجة خلال كل هذه الفترة القصيرة؟ فيقول له رين يا شيخ يان تراك فهمتنا غلط، حنا ما حسنا مهاراتنا غير بالاعتماد على الطرق اللي علمنا عليها عمنا لي تشي. فيقول بنفسه كل اللي حطيته هو شوية تحسينات من كتاب جسد الجحيم الخالد، وبالمقارنة مع النسخة الأصلية أعتقد أن نموهم بطيء جدا، وغير كذا ما بتخيل أصلا تجربة تعليمهم على النسخة الأصلية. والحين أنا أتفهم ليه ما راي رفض دمج مثل هذه التقنيات مع الفنون القتالية اللي حسنها، ونتيجة كل اللي سويته إنهم يعتقدون إن علمتهم على فنون قتالية شيطانية. ونرجع لهذه الشلة ونسمع العجوز يان يقول لهم يا أغبياء تراني خايف عليكم عشانكم راح تطيحون بمشاكل كبيرة، ليه ما تبون تفهمون؟ لكن رين ميبس راسه ويقول له ما في أي شيء من كل الكلام اللي قلته الحين. فيعصب ويقول لهم إذا ما تبون تفهمون فأحسن لكم تقفلون فمكم ولا تراني راح أخليكم تتعاقبون بتهمة خيانة الطائفة. لكن لي تشي يخلص صبره ويقول له أنت اللي أحسن لك تقفل فمك الحين، ويقول له بنظرة خبيثة أنا اللي راح أعلمك درس ما تنساه يا خنزير. ويقول له غير كذا لا تعتقد إنك بكل هذه الأهمية، راح أشوف مين اللي ممكن يخلصك مني اليوم. وبس والله هذا كان كل شيء بفيديو، إن شاء الله الفيديو يكون عجبكم. كتبوا لي رأيكم بالفيديو وش تعتقدون إن لي تشي راح يسوي لهذه الشلة، وكمان كتبوا لي وش تعتقدون إنه راح يكون مصير الشيخ يان. وبس والله إذا حبيتم حكاية لي تشي وتبوني أستمر فيها فلا تقصرون باللايك والشير وسبسكرايب وتنشرون المقطع بكل مكان وبكل الجروبات حتى راعي البقال اللي جنب بيتكم. وبس شكرا على المشاهدة، سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا فيكم، أنا سفير. إذا ما شفت الأجزاء الماضية من حكاية لي تشي فروح شوفها الأول. وبس ما أطول عليكم أسيبكم مع الفيديو ونكمل من بعد ما لي تشي تحدى الشيخ الثاني كاو، وقال له إنه إذا فاز بالتحدي فلازم يتم إلغاء نظام الطلاب الداخليين والطلاب الخارجيين. فيقول له الشيخ الكبير يعني هذا هو هدفك من البداية، لكن الشيخ الثاني كاو يقول له وش فيها يعني إذا خلينا التلاميذ الفاشلين بالطائفة الخارجية؟ فيوقفه لي تشي ويقول له طائفة البخور المعطرة العتيقة لازم تعطي كل التلاميذ فرص متساوية بالتدريب، وعشان يصير شيء مثل هذا فيجب إلغاء القوانين التافهة مثل قانون الطائفة الخارجية. فنلاحظ أن الشيخ الكبير هو بعد يبي يلغي الطائفة الخارجية، لكنه يحاول يبرر مثل هذه القوانين ويقول طائفتنا بأضعف حالاتها حاليا والموارد محدودة جدا وما تكفي لجميع الطلاب، عشان كذا ما كان معنا أي حل غير أننا نصنع مثل هذه القوانين. فيقول له لي تشي عشان كذا أبي أقوم بهذا الرهان، أبي أثبت أن هذول التلاميذ يمتلكون مؤهلات طلاب طائفة البخور المعطر العتيق. وحرفيا الشيخ الكبير يتأثر من كلمات لي تشي، وبعدها يقول لي لي تشي أنا ما أمتلك أي اعتراضات، ويسأل الشيخ الثاني كاو إذا كان راح يوافق على هذا الرهان. فيقول له إذا كان يبي يراهن فرح أراهن أنا بعد. ويقول لي تشي لكن إذا أنت اللي خسرت فرح يتم تأكيد حقيقة إنك جاسوس، ووقتها لا تحاول تسألني عن أي دليل. فيقول له لي تشي أنا موافق، وإذا خسرت فرح أخلي الشيخ الثاني كاو يسوي كل اللي يبيه. وبعدها بنتوجه إلى مكان تدريب طلاب طائفة البخور
البخور المعطرة العتيقة الخارجية. ونسمع رين يقول لي ليتشي الفجوة اللي بيننا وبين التلاميذ الداخليين ضخمة جدا، هل من جدك الحين تبي تختار من التلاميذ الخارجيين؟ لكن الشيخ يان يوقفهم ويقول لهم هذه فترة تدريب التلاميذ الخارجيين، انقلعوا من هنا ولا تزعجوهم. فيقول ليتشي لرين من هذا؟ مو بالعجوز مو هو المسؤول عن هذا المكان؟ فيقول له رين اعتقد انه راح يكون من الافضل اذا كان الشيخ مو هو المسؤول عن تدريب جميع الفصول، لكن للاسف هذا يكون الشيخ يان، والكل يعرف انه يكون الكلب المطيع للشيخ الثاني كاو، وحتى اذا كان يمتلك بعض التلاميذ الخارجيين من اصحاب الامكانيات الجيدة فاكيد انه راح يقدمهم للشيخ الثاني كاو. فيقول له ليتشي غريبة، من شوي كان يستهين بالطلاب الخارجيين والحين نعرف انه حاطط كلبه هنا عشان يراقب لها الطائفة الخارجية، وعلى طول يسيب رين عشان يروح للشيخ يان ويقول له بامكانك تاخذ هذا الشهر اجازة وخلي تدريب هذول التلاميذ خلال هذه الفترة لي انا. واول ما الشيخ يان يجي يسبه ليتشي يروح يطق له كتفه، والظاهر انه خرب له شيء داخل كتفه، والشيخ يان ينصعق من شدة الالم ويقول اي نوع من انواع القوة هذا القدر يستخدم. فيقول له ليتشي لا تخاف، ترى كل هذا بس عشان ما تتسبب لي باي مشاكل ثانية. فيبكي من الالم ويقول له وش اللي قاعد تسويه؟ والتلاميذ ينبهرون من قوة ليتشي ويقولون من هذا اللي قدر يثبت الشيخ يان على الارض بس بيد واحدة. فيقول لهم فانغ هذا يكون التلميذ الرئيسي وهو هنا عشان يعلمنا بدال الشيخ يان. ونشوف الشيخ يان وهو يلم ذيله بفمه وهو يركض يقول لليتشي انتظر وراح تشوف. وبعدها ليتشي يرحب بالتلاميذ ويقول لهم انا اكون التلميذ الرئيسي ليتشي، وبامكانكم تنادوني بعمكم الكبير، واكيد انكم تعرفون اني راح اعلمكم الى طول الشهر القادم. لكن قبل كل هذا بسألكم سؤال واحد، كلكم جيتم لهنا وانتم تمتلكون طموح ضخمة وكبيرة، لكن للأسف تم تدريبكم كلكم عن طريق كلب مخبول، فهل تنوون انكم تستسلمون بهذه السهولة؟ احب اقول لكم اني انا هنا عشان ارجع كل شيء الى مساره الصحيح، وفقط بعد شهر واحد بعد ما نفوز على الشيخ الثاني كاو ما راح تكون طائفة البخور المعطرة العتيقة منقسمة الى طائفتين، طائفة خارجية وطائفة داخلية. بعد هذا اليوم ابيكم تنفذوا كل تعليماتي وتحطموا هذه القاعدة الظالمة. لكن حرفيا ما في غير فانغ هو اللي تشجع من خطاب ليتشي، فيقول لهم ليتشي يا انتم ترى ردة فعلكم مرة طفشانة. لكن واحدة من التلاميذ ترفع يدها عشان تسأل ليتشي، فيقول لها وش هو سؤالك؟ فتقول لها خلال شهر واحد فقط كيف راح تقدر تعلم تلاميذ فاشلين مثلنا عشان نهزم نخبة تلاميذ الشيخ كاو؟ فيقول لها ايه سؤال جيد، احب الاطفال اللي يسألون اسئلة حلوة. فتقول بنفسها من جده يعتبرني طفلة. فيطلع خشبته ويقول لهم تبون تعرفون طريقتي بالتعليم؟ لا تستعجلوا عشان كل شيء بوقته حلو. ورين يبدأ ينفخ ريشه ويقول لهم حاولوا تكونوا مستعدين عشان عمكم ليتشي تراه صارم جدا. فيقول له ليتشي وش بلاك يا رين واقف جنبي هنا، روح ووقف معهم بدل لا اوديك بنفسي. فيخاف رين ويقول لي ليتشي وش اللي تقصده؟ لا تقول لي اني راح اتدرب معهم. وبالفعل ليتشي يبدا يجلد فيهم من الصباح لين المساء، وبعد ما يخلص من جلدهم يبدا يتمطط ويقول لهم ها وش رايكم؟ اكيد استمتعتم بتدريب اليوم مو بكذا؟ ونشوف رين بعد ما ليتشي حط له شويه مكياج يقول وين الفريق الطبي؟ احتاج الفريق الطبي بسرعة. فيقول لهم ليتشي لا تخافوا الفريق الطبي موجود هنا بالفعل، وانا متأكد ان كل واحد منكم راح يحظى بعلاج جيد ومستحيل يموت منكم ولا طالب واحد. والفريق الطبي يقول لهم لا تخافوا عشانكم بأيدي أمينة. ونسمع البنت اللي كانت تسأل ليتشي من شوي تقول للدكتور احس اني راح اموت من كثر الضرب. فيقول لها الدكتور مو بلازم تكبرين الموضوع لهذه الدرجة، تراها مجرد جراح سطحية واكيد انك راح تتعافين منها قبل شروق الشمس. وراني يقول للدكتور انا مصاب لدرجة اني ما اقدر احرك حتى اصبع واحد من جسمي. فيقول لها الدكتور الحين انا كشفت عليك وكل الموضوع انك مرهق شوي، خذ شوية راحة واكيد انك راح تكون بخير. فيقول لهم ليتشي سمعتم وش اللي قالها الطبيب، خذوا شوية راحة عشان تستعدون لتدريبات بكرة، وغير كذا ورانا شهر مرة طويل. فيبدأ رين يصيح اكثر ويقول حد يساعدني ويخرجني من هذا الجحيم. فيسيبهم وهو يقول لهم راح تظلون بهذا الجحيم لمدة شهر كامل، وراح تتدربون معي بالصباح وتتعالجون بالمساء، واذا ما تبون تمرون بنفس هذه الحالة كل يوم فلازم تتدربون بجد اكثر وتصبحون اقوياء. فتقول شهر كامل. وفانغ يبكي وهو يقول لامه وابوه شكلي ما راح اشوفكم مرة ثانية. وباليوم الثاني نتوجه الى مكان اقامة الشيخ الكبير، وبين ما هو يتأمل يلاحظ ان الباب انفتح، ونعرف ان اللي فتح الباب يكون ليتشي. فيقول لها الشيخ الكبير وش اللي جابك لهنا؟ مو بالمفترض انك قاعد تعلم التلاميذ بهذا الوقت؟ فيقول له ليتشي انا مو مرتاح عشان في بعض الاشياء الغير واضحة بالنسبة لي، فقلت ليه ما اجي واسأل الشيخ الكبير. فيقول لها الشيخ الكبير اكيد تبي تسأل عن سبب استهداف الشيخ كاو لك بشدة. فيقول له ليتشي بالضبط هذا هو اللي محيرني، بالبداية كان الشيخ الثاني كاو يدعمني بشدة وما
كان يبيني أترك هذا المنصب، لكني ملاحظ في تغيير كبير بموقفه حاليا، وأكيد في سر خفي وراء كل هذا. فيقول لها الشيخ الكبير كنت أحسب أنك تعرف كل شيء. المهم خلنا نقول أن الشيخ الثاني كاو كان يطمح أنه يكون بهذا المنصب، وبالفعل صارت أشياء مرة كثيرة، لكني بالنهاية أدبته وعلمته درس ما ينساه. الشيخ الثاني كاو كان مغرور جدا لدرجة أنه أصبح متعجرف، وبعد ما صار اللي صار وضع كل طاقته وجهده لتدريب التلاميذ. فيقول له ليتشي يعني هو يبي يكون معلم التلميذ الرئيسي. فيقول له الشيخ الكبير إيه مثل ما توقعت، وتلميذه الأكبر يكون جيان بينك، وهو موهوب جدا، وبالأصل كان هو المرشح الأساسي لمنصب التلميذ الرئيسي، لكني كنت بالفعل أنوي أني ألغي هذا المنصب، عشان كذا كان منصب التلميذ الرئيسي فارغ طول هذه الفترة. فيقول ليتشي يعني كان يدعمني بالعلن، لكنه بالخفاء كان يستخدمني عشان ما يتم إلغاء هذا المنصب، وانتظرني لين آخذ هذا المنصب عشان يخلي تلميذه قادر على سرقة العرش مني. فيقول له الشيخ الكبير كل اللي قلته صحيح، لكنه ما كان يتوقع انك راح تكون قادر على تحمل هذا المنصب. فيقول له ليتشي يعني عشان كذا كان يطفشني طول الوقت عشان اترك هذا المنصب، ويقول له خلاص كل شيء صار واضح الحين، عشان كذا انا الحين راح اغادر. لكن الشيخ الكبير يوقفه ويقول له على فكرة ترى تفكير الشيخ الثاني كاو مو بغير عقلاني، واذا خنت الطائفة فتأكد اني انا الشخص اللي راح يفصل رأسك. فيقول له ليتشي ترى مو بلازم تخاف لهذه الدرجة، عشان الطائفة مو بطائفتك لوحدك، هذه طائفتنا كلنا. وبعدها بنتوجه الى مكان تدريب ليتشي، ويقول لهم اعتقد ان فيها الكثير من الغائبين. فيقول له رين ان نصف التلاميذ ما قدروا يتحملون تدريباتك، والحين كلهم مرضى. فيقول له ليتشي تراك فهمتني غلط، عشاني كنت اعتقد ان عدد الغائبين راح يكون اكثر بكثير من هذا العدد، وما توقعت انكم راح تكونون بكل هذه العزيمة. فيصيح واحد من التلاميذ ويقول مستحيل نتراجع ابدا. فنعرف انها الطالب فانغ مينغ تانغ، ويكمل فانغ ويقول لي ليتشي انا اؤمن انك تثقل قوتنا وتقوي قلوبنا، وانا الطالب فانغ مينغ تانغ مستحيل اتشاكى او اتذمر، واذا كان هذا المكان جحيم فما راح اهرب من هذا الجحيم ابدا. لكن البنت تقاطعه وتقول لي ليتشي على فكرة ترى ما كنت راح ارجع اجي لهذا المكان اذا كنت بس تضربنا على الفاضي. وتقول لي ليتشي ان كل ضربة تضربنا فيها انت تستهدف نقاط ضعفنا فيها، مو بكذا، اعتقد انك تحاول تخلينا نتغلب على جميع نقاط ضعفنا. فيقول لها واو تصدقين تراكي تمتلكين عقل جيد يا طفلة. وبعدها يقول لها وش يكون اسمك؟ فتقول لها اسمي يكون لوه بيان يانغ. وتقول بنفسها وش بلا هذا الغبي يقول علي طفلة، من الواضح اني اكبر منه. وبعدها ليتشي يلف على رين ويقول له ها الحين هل تعتقد انه من المنطقي اني اضربكم يا رين؟ فيقول له رين انا ما فكرت بهذه الطريقة، لكني متأكد ان كل اللي تسويه بالنهاية يعود لمصلحتنا. وليتشي ينصدم من حجم ثقة رين فيه، وكل التلاميذ يبدون يمدحون ويشكرون ليتشي، وبنفس الوقت يسبون على الشيخ يان ويقولون لليتشي انت ضربتنا كثير، راح نحاول ونحاول لين ناخذ حقنا منك. فيتأثر من كلامهم ويقول لهم جيد جدا، كل واحد منكم يمتلك اسبابه ودوافعه للتقدم، ما راح اخرب عليكم فرحتكم واقول لكم مين المحق ومين المخطئ، لكن الاهم من كل هذا هو امتلاكك لقلب دو قوي، وابيكم توثقون بنفسكم وتؤمنون بقدراتكم، عشانكم انتم مستقبل طائفتنا، طائفة البخور المعطر العتيق. وبعدها يبدأ التدريب ويقول لهم الحين خلص وقت الكلام الحلو وجاء وقت الضرب، ويقول لهم من الحين ورايح راح اعلمكم على مجموعات مكونة من 3 اشخاص، واثناء التدريب راح اصحح لكم اخطاءكم. ويقول لي رين وفانغ والبنت لو انتم راح تكونون المجموعة الاولى، وكلهم يهجمون عليه مرة واحدة، لكنه مركز مع كل واحد فيهم. فيضرب رين ويقول له لا تهجم بشكل مباشر وتذكر كيف هزمت شاو. وبعدها يتوجه لفانغ ويقول له فن الجبل يقهر الرمح هو يناسبك اكثر، واثناء هجومك حاول ما تتردد ولا تفكر كثير. وبعدها بنتوجه للدحيحة لو ويقول لها ان قبضة التنين المحلق تحتوي على الكثير من الحركات المتنوعة، ابيك تحاولين تغيرين بين يدينك وتحركات جسمك، والاهم لا تهاجمي بتهور عشان هذه راح تكون هي النتيجة بكل مرة. وبكذا تم الانتهاء من تدريب المجموعة الاولى، ويقول لهم خلاص بلاش دلع، يلا قوموا من هنا عشان تاخذوا شوية راحة. وبعدها ينادي على المجموعة الثانية، لكن نلاحظ ان في شخص قاعد يراقبهم، فنعرف انها الشيخ يان مع التلميذ جيان، ونسمع يقول بنفسها قدرت العب على نص التلاميذ بالامس وخليتهم ينسحبون، لكن هذول البقية اعتقد انها تم غسيل عقولهم بالفعل من قبل ليتشي، واخاف انه ما راح يكون من السهل اقناعهم. لكن يقطع تفكيره صوت جيان وهو يقول له يا شيخ يان لا تقول لي انك تعتقد اني ما راح اقدر على هذول التلاميذ الخارجيين. فيخاف ويقول له يا جيان اعتقد انك فهمتني غلط، كل اللي سويته كان تنفيذا لاوامر الشيخ الثاني كاو. فيقول له جيان ان ليتشي يعتمد على القتال لتدريب
تدريبهم، والصدق مو فاهم كيف هذا الشيء ممكن يحسن من قاعدة تدريبهم. أعتقد إنه يمتلك بعض الطرق الفريدة من نوعها للتدريب. فيقول لها الشيخ يان مثل ما هو متوقع من السيد الشاب جيان بينغ، وغير كذا كيف لمدرب قمامة مثل لي تشي إنه يملى عينه. فيقول لها تراك ضيعت وقتي على الفاضي، وبعدها يسيبه ويمشي. فيقول لها الشيخ يان تحياتي لك وأرسل سلامي للشيخ الثاني كاو. فيقول لها جيان أنا بالفعل أرسلت رسالة إلى التلميذ الأصغر مني عشان يعود إلى الجبل، وبكذا راح يتأكدون من إن كل شيء راح يصير على أحسن ما يرام. فيقول لها الشيخ يان أنت شخص محنك جدا، وأنا متأكد من إن لي تشي راح يخسر وبدون أي شك، وعلى غروب الشمس ينتهي تدريب جميع تلاميذ لي تشي، وكل التلاميذ تم صرفهم ما عدا رين وفانغ والبنت لو. فيقولوا لي تشي ليه حنا بس اللي ما انصرفنا؟ فيقول لهم لا تخافوا عشاني ما راح أضربكم أكثر من كذا. وهذه بعض كتيبات الفنون القتالية اللي قمت بتحسينها لكم بالليلة الماضية، وأنا عدلت على هذه الكتيبات وفقا لمميزات كل واحد منكم، وتراها نسخ خاصة جدا. فيتفاجأ فانغ ويقول إذا ما كنت أعرف إن هذا يكون فن الجبل يقهر الرمح، كنت اعتقدت إنه يكون فن قتالي جديد. فيقول لها رين هل هذا يعني إننا لازم نعيد التدرب على هذه الفنون القتالية؟ فيضحك ويقول لهم غير إن عدلت على هذه الفنون القتالية أبيكم تعتبرون هذه الكتيبات هدايا لكم، بالإضافة إلى إنها راح تكون جزء من تدريباتكم. وبعدها يبدأ يمدح فيهم ويقول لفانغ أنت شخص صريح ومكافح جدا، أبيك تحافظ على هذا الأداء وتدمجه مع فنونك القتالية. ويقول للبنت لو أنت ذكية جدا، وأنا متأكد من إنك راح تتحسنين أكثر وأكثر بالمستقبل. ويقول لرين لكن أنت حاول تعمل بجد أكثر. فيقول له دقيقة يعني ما راح تمدحني ولو شوي؟ فيقول لهم وهو ماشي على فكرة ترى الرهان اللي بيني وبين الشيخ الثاني كاو يعتمد عليكم أنتم، فلا تخيبوا توقعاتي اللي علقتها عليكم. وبعدها بننتقل إلى بعد 7 أيام من التدريب، ونشوف الدهشة والصدمة بعيون التلاميذ من مستوى المجموعة الأولى، ونلاحظ إنهم أخيرا أصبحوا قادرين على الصمود أمام هجمات لي تشي. فيقول لهم مو بسيء، لكن لسوء حظكم إنكم ما زلتم تمتلكون بعض العيوب الكبيرة. لكن فجأة نشوف الصدمة بعيون لي تشي، ويقول بنفسه مستحيل كيف قدر يتحملها. ورين ولو ياخذون الإشارة من فانغ، فيجمعون قوتهم ويهجمون هجوم مشترك على لي تشي، ومن شدة الهجوم يخلون لي تشي يتراجع إلى الخلف. فيقول لهم أحسنتم، وكل التلاميذ يشجعونهم أكثر ويقولوا لهم كفو قدرتم تخلون عمنا لي تشي يتراجع إلى الخلف لأول مرة. فيقول لهم لي تشي مو بلازم تكونون بكل هذا الحماس، عشان كلكم راح توصلون إلى هذا المستوى عن طريق التدرب على النصائح اللي علمتكم عليها. فيفرحون ويهتفون أكثر. فتقول البنت لو أعتقد إنها راح يحظى بالمزيد والمزيد من التلاميذ، لكن يقاطعهم صوت خطوات شخص من خلفهم، فنعرف إنه يكون العجوز يان مع فرقة تنفيذ القانون. ويقول لهم كلكم اسمعوني عدل ولا أحد يتحرك من مكانه. فيقول لها لي تشي على فكرة ترى الشيخ الثاني كاو مرة طفشان، شوفوه وهو جاي عشان يقبض على الناس مرة ثانية. فيضحك الشيخ يان مثل الخنزير ويقول لفرقة تنفيذ القانون حاصروا هذا المكان. ويقول لي تشي انت عنفت التلاميذ وحرضتهم على تعلم فنون قتالية شيطانية، واذا ما تعرف فهذه تكون جريمة عظمى، والحين بعد ما تم القبض عليك وانت متلبس فما راح تقدر تنكر. فيقول لهم لي تشي يعني ما راح تخلصون من هذا الغباء؟ على فكرة ترى بديت اطفش منكم. لكن فانغ يتدخل ويقول للشيخ يان ترى عمنا لي تشي طيب وهو ما علمنا على اي طرق شيطانية. فيقول لهم وش بلاكم شايفين نفسكم لهذه الدرجة؟ اذا نسيتم فعلى فكرة ترى انا اللي علمتكم الفنون القتالية، يعني كيف ما راح افهم كل اللي قاعد يصير؟ وغير كذا اذا كنتم جد ما تعلمتم على الفنون الشيطانية فكيف لقمامة مثلكم انها تتحسن لهذه الدرجة خلال كل هذه الفترة القصيرة؟ فيقول له رين يا شيخ يان تراك فهمتنا غلط، حنا ما حسنا مهاراتنا غير بالاعتماد على الطرق اللي علمنا عليها عمنا لي تشي. فيقول بنفسه كل اللي حطيته هو شوية تحسينات من كتاب جسد الجحيم الخالد، وبالمقارنة مع النسخة الأصلية أعتقد أن نموهم بطيء جدا، وغير كذا ما بيتخيل أصلا تجربة تعليمهم على النسخة الأصلية. والحين أنا أتفهم ليه مان راي رفض دمج مثل هذه التقنيات مع الفنون القتالية اللي حسنها، ونتيجة كل اللي سويته إنهم يعتقدون إن علمتهم على فنون قتالية شيطانية. ونرجع لهذه الشلة ونسمع العجوز يان يقول لهم يا أغبياء تراني خايف عليكم عشانكم راح تطيحون بمشاكل كبيرة، ليه ما تبون تفهمون؟ لكن رين ميبس راسه ويقول له ما في أي شيء من كل الكلام اللي قلته الحين. فيعصب ويقول لهم إذا ما تبون تفهمون فأحسن لكم تقفلون فمكم، ولا تراني راح أخليكم تتعاقبون بتهمة خيانة الطائفة. لكن ليتشي يخلص صبره ويقول له أنت اللي أحسن لك تقفل فمك الحين، ويقول له بنظرة خبيثة أنا اللي راح أعلمك درس ما تنساه يا خنزير. ويقول له غير كذا لا تعتقد إنك بكل هذه الأهمية، راح أشوف مين اللي ممكن يخلصك مني اليوم. وبس والله هذا كان كل شيء بفيديو، إن شاء الله الفيديو يكون
يكون عجبكم. كتبوا لي رايكم بالفيديو وش تعتقدون الليتشي راح يسوي لهذه الشلة، وكمان كتبوا لي وش تعتقدون انه راح يكون مصير الشيخ يان. وبس والله اذا حبيتم حكاية ليتشي وتبوني استمر فيها فلا تقصرون باللايك والشير وسبسكرايب وتنشرون المقطع بكل مكان وبكل الجروبات حتى راعي البقال اللي جنب بيتكم. وبس شكرا على المشاهدة، سلام.